تعي شوفي من وين بيعض. لا ما تخافي ما تخافي، ما بيخوف، كثير حلو. شفتي؟ شفتي كيف حلو؟ ايه عم يتحرك. ما أنا ميت. والله عم يتحرك. لا تخافي سيسي. كيف تحرك؟ لسه ما مات. يو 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 يو. ليش؟ امسكوا. مات؟ يانجا. يا يا. Краб. Клешня. Никогда не видела. А, вот он. Хорошо? Как дела, а? Отлично. Надо фотографировать. Вот он Это как какой. Русские раки, да? Да. Вот это они кушают, да? Вот это вот мясо у них, что ли, да? Meat. Вот это. It's a fresh, fresh. Fresh. Yes. Welcome. يا الله عم يتحرك. طلع عمو اللي اعطاك السمكة خلاك تشوفيها، شو رأيك؟ Краб. О, какого поймали. يا الله الناس شو مستغربة. حبيبي ليك بدك اياه؟ حبيبي ولا الشباب بيصيدوا بطعم حي. خذه. كيف طلعته ده؟ والله هذا الذئب. Wow. شو هذا بابا، قطة؟ لا بابا هذا مو قطة، يمكن اسمه ابو ابن اوى. يشبه كنغرون. لا لا. شو هذا بيعض؟ هو ما بيعض بابا هذا. شو هو؟ Wow. والله إذا بتطلع على الدرج لأنقذ لشوف. ليه خايفة آية؟ رايحين نستكشف ابن اوى. وينه؟ ليكي وينه؟ بابا. ما تخافي. يو ما تخافي، تعالي. Cute. والله. يا حبيبي نحن وين؟ يا الله. هيك. يا ربي دخيلك، شو هذا؟ ليكي هرب هرب. ليه؟ بابا ابعد منه خلاص، ولا خلاص. شو بابا؟ انت خايفة؟ ما بيخوف، تعي هاتي ايدك، تعي نتفرج عليه، اعملي له hi. بابا حاجة مو خايف. بابا هون في كتير، في كتير. تعي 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 يلا نهرب. وهي شو هي؟ وين؟ تعي نشوف شو هي. وين؟ هي قطة عادية. هي بيسي عادي. أول مرة بنشوف شي مألوف. والله إذا إجا عندي بضربه. شوف هدول وصلوا ال crab hunting. شكلك عالق معايا انا.